خوات، سمعوني مزيان هادشي اللي غنقول لكم، راه خصكم تزيروا شي شويه، زيروا شي شويه، زيروا الصمته شي شويه. انا تنقول لكم راه حنا داخلين على سنوات عجاف. انا هاد الهضرة والله ما تنقولها باش نخلع شي حد، انا ما تنقول، ولكن صعيب انه يكون عندي واحد التحليل وما partager. اتفقتي معايا الله يجعل، ما اتفقتي معايا ما اتفقتيش معايا، المهم انا غنقول لك هاد الهضرة هادي وسير اخويا من وجهها وشوف انت اللي مسلكك. خوتي راه حنا داخلين على سنوات عجاف، سنوات عجاف. انا تنقول لكم شوفوا اش واقع في مصر دابا، داروا التعويم الكلي للجنيه، راه الناس راه قربوا يدخلوا للمجاعه، راه قربوا يدخلوا للمجاعه. وحنا عندنا واحد الحاجة اخرى سميتها التعويم الدرهم، راه باقي ما دارش الكلي، راه نهار يدير التعويم الكلي للدرهم راه سنعيش على سنوات عجاف. اصلا السنوات العجاف راه جاية بعدا من هادشي اللي قريب، بعدا راه بغينا نعيشوا مصائب، هادشي اللي قريب. سمعني اخويا الله يرحم ليك الوالدين، انت اللي كتجلس مقابل خوشي كوشي، كتفرج في هذاك في يوتيوب، كتفرج في هذاك انستغرام، هذاك خونا كيضرب الدولار، هذاك خونا مطلع بك الشيء، هذاك راه ما يعيش السنوات العجاف. تيتخلص بالدولار في يوتيوب، كيتخلص في فيسبوك بالدولار، تيك توك تيتخلص بالدولار، كيتخلصوا هاد الناس بالدولار. الدولار ملي غيولي ساوي 15 درهم 16 درهم، هذاك خونا راه ما هزوش شيء. وبقى سير انت مقابل ليا عوعو وكوكو وفوفو وهذا، وسير تدير الضحك وعيش الضحك الناس. سيروا على خوت قلبوا اللي خدامين، سيروا قلبوا على شي مدخل اضافي ديال الدولار. انا تنقول لكم سيروا قلبوا على شي مصدر اضافي ديال الدولار، تخلصوا بالدولار. سير قلب على شي خدمة في الويب دخل بها الدولار، راه الدولار راه ولا غيولي يساوي، راه الدولار راه غيولي يساوي. قلتها لكم.